إخوة الكرام، مرحبا بكم معنا من جديد على قناتكم. عندك سؤال؟
سيدي changer le fond pour la couleur gris. دونك تنسيليكسيونيها هنايا فين تنشونجي لي كولور. تنعاود نذكر الاخوه الكرام ان هاد لي مانيبيولاسيون ديال لي كولور ديال لا طاي ديال لالينيومون هادشي كلش شفناه في دي فيديو اللي 4 فيديو الاولى. دونك يمكن لكم ترجعوا غتلقاو الشرح وافي لهاد لي بوطون هادو كاملين. الوغ لا طاي 16 دونك كما قبيله تنطابي ديريكتومون 16 ولا يمكن لي نكليكي على لا بتيت فليش باش نافيشي لي فالور اللي انا باغي. دونك 16 la taille 16 درنا. changer le format des données de la colonne D pour monétaire. donc هنا puisque c'est un prix تنهضروا على الثمن فخصنا العمله تبان. تنسيليكسيوني لا كولون اللي باغي نبين فيها العمله تنجي لهنايا او تنمشي المونيتير فوالا تيتافيشي لي بالاورو. بيان سور الا بغينا نافيشيوه بالدرهم هذا ممكن. يكفي اننا تيليشارجي واحد سوبليمون ديال اكسل اللي هو متواجد في اكسل بلوتو متواجد سور انترنت سور جوجل. دونك الاخوه اللي بغاو يديروا دي فاكتور ويافيشيو العمله ديال المغرب اللي هي الدرهم يمكن لهم يتيليشارجيو هذا لو كومبليمون هذا ويزيدوه الاكسل وهكا فعاوتما يبقى يبان هذا الاورو غادي تبقى تبان الدرهم اللي هو الرمز ديال العمله ديال المغرب. Dernière question, aligner le tout à gauche. Donc, تنجي لهنايا تندير aligner à gauche. Voilà, هو كلشي مشى à gauche. Donc, لحد الآن هذه هي لا كوريكسيون ديال لو بروميير اكزرسيس. نخليكم تقارنوا هاد لي مانيبيولاسيون اللي درت مع داكشي اللي درتو سور اكسل في البيسي ديالكم وننتقلوا الى التمرين الثاني. اذا الاخوه الكرام غادي نكملوا مع التمرين الثاني. فهذا هو لو طابلو اللي صوبنا في التمرين الاول. غادي نشوفوا شنو مطلوب منا في التمرين الثاني. الوغ اول حاجه اجوتي لي لين سويفونت ا لا سويت دو طابلو. دونك هاد لي لين هادو غادي نزيدوهم هنا لتحت هاد الطابلو هذا. الوغ دوزيام كيسيون تريي لي زيليمون اون اوردر الفابيتيك. دونك هنايا لي زيليمون هاد لي نون هنايا لي برودوي اللي عندنا خصنا اون دوا لي تريي en ordre alphabétique يعني بالترتيب الأبجدي. Troisième question, insérer une colonne avant la colonne B. Donc une colonne avant la colonne B هنايا et numéroter les items de 1 à 17. donc les items اللي هنايا غادي يكونوا عندنا ارقام من 1 حتى ل 17. دونك اخوة الكرام كما درنا في التمرين الاول غادي ديروا بوز لهاد الفيديو هادي غادي تنتقلوا لابليكاسيون اكسل في البيسي ديالكم غادي تبداو تجاوبوا على هاد الاسئله هادو ونلتقيو مع لا كوريكسيون. اذا يا اخوة الكرام من بعد ما خديتوا واحد المهله باش تطبقوا هاد التمارين هادو سور لابليكاسيون عندكم في اكسل غادي ندوزو دابا مباشره الى لي ريبونس على هاد لي كيسيون هادو. دونك لا بروميير دي شوز اجوتي لي لين سويفونت ا لا سويت
لا et les gris. Voilà. ناضية نديرو لها طابلو تاهي لي بوردور ما يبقاش فيها الحال. على سيلول جي 4 لا سيلول جي 4 هي هذه. الوغ لا سيلول جي 4 هي هذه. Faites une formule permettant de multiplier le nombre par le prix estimé. Donc في هذا الطابلو هذا هنايا عندنا لي برودوي اللي تيبيع عند مول الحانوت.
ou les pommes à 1,50 €, c'est-à-dire غادي نجيو غادي انسيريو اون كولون وقدام هاد لي 3 ارتيكل هادو غادي نكتبوا هاد المونطون ديال لا بروموسيون ولا لا ريدكسيون اللي تيقترح هاد البقال هذا. Deuxième question, mettez la colonne coupon en rouge caractère gras. Donc la colonne فاش